There is a light for attracting attention. Flotation devices are available for instance. إذا وقعتم جوالكم تحت المقعد يطلب المساعدة من فضل الطاقم العثور عليه. لا تحرك المقعد حتى تسد في إتلاف الجوال وبطاريته. If you lose your phone under the seat, please speak to a member of cabin crew. Do not move the seat as this might damage the phone and its battery. يجب منكم الآن تأكل كافة أمتعة الموضوعة في الخزانة الموجودة فوق رؤوسكم وتحت المقعد أمامكم. ربط أحزمة مقاعدكم بإحكام، إعادة مقاعدكم الوضع المستقيم، إنزال مسند الذراع وإغلاق طاولة الطعام، كما يجب إغلاق الأجهزة الإلكترونية بما فيها Ladies and gentlemen, health regulation in Dubai requires the cabin to be sprayed before takeoff. تتطلب الأنظمة الصحية في فيصلبات رشد المقصورة قبل الإقلاع واستبدالك بعد قليل للتردد في تغسيل الأنف والفم. Cabin crew, prepare for departure. Thank you.